2000 كدر، 2000 صافية. صدق ما عاد اشوف التلفون. لا. ما ادري، اجي لعند التلفون واحس انه مدري كيف. عبد العزيز بلا تنكيت. وصلت مرحلة الشيخوخة. شو؟ شيخ سعد زير سالم. شيخخت يا شيخوخ. ما شاء الله يا نادين، انت وين عايشة؟ أنا بلبنان. والنعم والله، والنعم 7 أنعام والنعم. والنعم. ما شاء الله تبارك الله. يعني انت مش حاطة make up؟ يعني حاطة ولا مش حاطة شو بتفرق؟ لا يعني ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، احس انت بدون make up يعني لو تحطي make up بتصيري اجمل من كذا. انا مش حاطه make up بس ما بعرف. ايوه انا عارف، انا عارف، انا عارف انه مش حاطه، يعني قلت لو حطيتي make up حتصيري احلى من كذا ما شاء الله. merci merci. الله يسعدك ما شاء الله، الله يوفقك يا رب ويسخر لك ابن الحلال اللي يصونش. امين رب العالمين. ويا رب انه اكون انا ولا يعني واحد يشبهني. أي طيبة والله. وين سرجو خليك سهل. ما ال make up صار. فعلا يعني الناس انه يا اخي اهل لبنان ناس محظوظ. على فكرة انا كان معي شركة في لبنان بس قدر الله ما شاء فعل، خسرت. شو كان عندك بلبنان؟ ما سمعت. كان معي شركة الزيتونة، زيت الزيتون. شركة لزيت الزيتون؟ شركة الزيتون هي لزيت الزيتون وتصدير السيارات واستيراد العربيات ومحل خضار. وائل شكرا. بعد جماعة 3 ورود، 3 ورود. معتصم. AM 7. الحكم شباب 1000 سلفوني 2000 ذكريات. بعد ورد عادي يعني الحين قد لي غايب خيرات عتوكوا علي عادي. ايه صح. ما تموت العرب وردة جماعة، وردة. شركة تنظيف فلل. ايوه يا الوافي، هذه قد قفلنا الشركة التنظيف هذه. شباب الحكم على 2000، 2000 ذكريات نهزمها لكي نفوز ولكي نحكم عليها. يلا جماعة حوت حوت، نحن ما نحتاج double، نحن والله. الله مدبرين. الله يوفقك يا رب. ميرسي. انتي جماعة حوت. حسام عصام وين وصل يا حياتي؟ يا شوفي الحب، هذا اسم أول داعم، هذا الحب حقي. شوفي شوفي كيف فوزني. ما هي حب أنا، أنت ما لو عندك حب زي ما أنا بتفوزي. الحمد لله عندي محبين. يا أوليش خليت الساحة فاضية؟ والله ما غير قدوة الصدق، وصلت مرحلة يأس، يأس والشكال غير الله ما ذل غير فصلوه. نشير ونكبس والخصم ضعيف. الحكم أجيب لك أحكامي من الآن ولا استنى لما يخلص الوقت؟ يلا أعطيني من هلا أحكام. طيب وش فيكي تعبانة؟ أحس فيكي نوم وكذا. صارت الساعة 3 أكيد فيني نوم. عادي عندنا الساعة 3 والدنيا سلامات يعني. الحكم يلا الأول. أعطيني أحكامك. الحكم الأول ترسمي علم اليمن على خدش. لا تيأس احنا معك. كيف أنا هو علم أفداك. اليمن؟ كيف؟ شو ألوانه؟ كيف ألوانه؟ ألوانه أحمر وأبيض وأسود. أحمر وهلا أبيض ما عندي، عندي أحمر. لا ضروري، إذا ما في سوي هنا، شوفي سوي هنا أحمر وهنا أسود، سوي كذا حيكون أحمر وأبيض وأسود. شفتي؟ عشان تعرفي إنه ما شاء الله تبارك الله كيف أنت يعني ما شاء الله كفو أحكام. الحكم الثالث. الحكم الثاني شو اسمه؟ يعني تدمير بيحش عليك عند العماري. يا رجال تدمير، وصل لهم كلمة، كلهم كعلة اليمين أفضل من وجيههم كلهم، العماري واللي عنده حتى اللي بيكبسوا له. يلا الحكم الثاني. الحكم الثاني، تغني لي. الحكم الثالث تغزلي فيني، اختاري حكم. يا ضلي يا روحي تعبت معك روحي من كتر ما أنا مجروح، صار الجرح رفيق الروح، وصرنا أنا تطلع بريد. وصرنا أنا وياك، أنا أنا وياك، صرنا أنا وياك أكتر من الصحبة. الله. تمام. وين الأغنية؟ غنيتي؟ لا عم دوزن كنت بس. أنا قلت غنية، أنا قلت غنية. شوفي صوتك جميل، صوتك جميل جدا، صوتك ما شاء الله تبارك الله. بس إنه الأغنية اللي طلبتها أنا أغنية ثانية. أنت ما طلبت أغنية، أنت لا أنا قلت بطلب أغنية لا قلت أنا بطلب أغنية، أنت غنيتي وكذا يعني. هذا حكمي، دعينا نستمتع بأحكامي. أنت قلت لي أو بتغني حكم الثالث. لا أنا كان ودي تغني اللي يحكي بظهرنا. لا أنت ودك شيء بصدره. هذه الأغنية تبعكم تبع لبنان، اللي يحكي بظهرنا نحط البارودة بصدره. أنا ما بحفظ هيك أغاني، أنا بسمع وائل كفوري، بسمع إليسا، بسمع قصص رايقة. قبلت كثير، دج دج دج. قبلت كثير، فرشولي عشان الأرض حرير، وشفت كثير. هلا عم بيقولوا لي بال comment أنت جاي تحقق أحلامك عندي؟ يعني لو ما حدا بيتبرع يغني لك إياها، رح يعني ودي لك حدا لعندك هلا وتفتح معه guest ويغني لك إياها. تمام؟ أنت قد الحركات؟ لأنه أنا مش حافظة. أنت قد الحركات؟ يلا اسمعي أنا ما بدي. يلا بسوي لك حسام، أنا ضفتك. okay ونلعب مرة ثانية إن شاء الله. okay حبيبي، okay. يلا فوق راسي، الله معك. bye bye. وصلت وصلت وصلت. الماء وين؟ الماء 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 مش موجودة إلا هذه. تم. القناص، welcome القناص. احكام. ها جحفلة مش مسموحة. الجحفلة جولتين.